سيداتي انساتي سادتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامج شغل برشام. ده برشام، عارف الافكت ده؟ المره اللي فاتت اتكلمنا عن تعريف جديد للألم اطلقه الاي IASP الانترناشونال اسوسيشن فور ذا ستادي اوف بين، الاتحاد العالمي لدراسه انت لسه ما اتفرجتش على الحلقه اللي فاتت؟ يلا يا بابا، يلا يا بابا على الحلقه اللي فاتت. الاتحاد العالمي لدراسة الألم عمل تعريف جديد وعلى أساسه قسمنا أنواع البين وقلنا يعني بصورة مختصرة كل نوع بيتعالج ازاي. النهاردة عايزين كده نحط شوية إرشادات 5 أو 6 ازاي تتعامل مع أي مريض عنده ألم. الحقيقة يا ريس إن التعريف الجديد بتاع الاي IASP ده في 2020 حط في الاعتبار كام حاجة لطيفة كده. رقم 1، الألم هو تجربة شخصية جدا تختلف من إنسان لآخر حسب عوامل كتير جدا منها نفسية واجتماعية، زي مثلا إن الخوف من الألم بيزود الألم نفسه. يعني مثلا خلينا نقول إن في 2 جالهم كسر في الإيد، نفس الكسر بالظبط. الأولاني هو خلينا نقول إن هو نجار شغال باليومية ومعتمد على إيده بصورة كاملة، بمعنى إن هو من غير إيده مش هيقبض فلوس. والشخص التاني ده هو راجل شغال في الماركتينج وقاعد كده على مكتبه طول النهار وهو اساسا بيلعب بابجي وجزاته المرضيه مدفوعه الاجر. طبعا الاسترس هنا غير الاسترس هنا، وبالتالي الالم هنا اكبر بكتير من الالم هنا. طيب هل معنى كده ان الالم ممكن يتقاس؟ مش بالظبط. اي رغم محاولتنا لتقييم مستوى الالم عن طريق مقاييس مختلفه زي مثلا الوشوش اللي بنشوفها في المستشفيات او في سراير بعض المستشفيات، او تحويل الالم لسكور رقمي ممكن، او حتى عن طريق حساب عدد النشاطات اليوميه اللي الالم بيمنع منها، زي مثلا الزيارات العائليه او الرياضه او حتى الشغل. اللي انا شخصيا شايف ان الطريقه دي هي انسب طريقه لقياس الالم، الا انها في النهايه مجرد قيم تقريبيه للمعاناة التي لا يمكن وصفها بدقة إلا عن طريق المريض نفسه، غير مثلا حاجة زي قياس ضغط الدم اللي أنا بعتمد فيه بصورة مباشرة على الجهاز اللي بيقيس الضغط. تالت حاجة بقى ودي مهمة شوية، والنبي ركز معايا، يجب احترام أي تجربة يصفها المريض على إنها ألم. ياما أطفال أو حتى كبار تم وصف شكواهم من الألم على إنها دلع أو تمثيل، أو تم التعامل مع شكواهم أو الألم بتاعهم بالكميات أو اللوكش، زي مثلا طفل من أطفالك لما يروح للدكتور ولا حاجة وتقول له لا يا دكتور ده شوية صداع بس وشوية نغص، أو تم التعامل مع طلبهم للمساعدة عشان يواجهوا الألم ده على إن هو ضعف أو قلة قدرة على التحمل. طبعا في النهاية انتهت تجاربهم دي كلها بمصايب نفسية وعضوية، فقدان ثقة في النفس وفي الآخرين، وفشل حتى في مجال الأسرة والعمل. وبالتالي يجب احترام أي تجربة يصفها المريض على إنها ألم، والاستماع جيدا للمريض عشان وصفه للألم هو الدليل تقريبا الوحيد اللي هيدلنا على شدة الألم. رابع حاجة، طبعا أنا متفق معاك إن لازم ندور على سبب الألم عشان الألم يتحل. طبعا انت هتقول لي يجب البحث عن سبب الألم ولا نكتفي بمعالجة الألم، أنا معاك، ولكن علاج الألم والسيطرة عليه ترتقي لأهمية البحث عن سبب هذا الألم. وبالتالي حاليا الألم بيتم التعامل معاه ككيس أو كونديشن أو حالة منفصلة يجب التعامل معاه. خامس حاجة، الوصف الشفوي للألم هو فقط أحد الطرق للتعبير عن الألم. يعني في طرق تانية زي ما تيجي نطلع بره، تهيألي هنا أحسن. فالوصف الشفوي للألم هو أحد الطرق اللي عن طريقها المريض بيعبر عن الألم، ولكن هي مش الطريقة الوحيدة. في مرضى كتير بيعبروا عن الألم بالكتابة أو الرسم مثلا، خصوصا الأطفال. بالتالي لازم نتواصل مع المريض بشتى الطرق عشان نتأكد من مدى معاناته من الألم، لأن زي ما قلنا الألم هو حالة بتسبب أضرار كبيرة نفسية ومعنوية وعضوية لا يمكن اغفل. كل يوم بيتطور فهمنا وتعريفنا للألم، وبيظهر تخصصات وأطباء ومراكز كاملة للسيطرة والتعامل مع الألم. يمكن آخر إنجازات العلم في هذا المجال، مجال الألم، وجائزة نوبل في الطب 2021 اللي حصل عليها 2 علماء اكتشفوا لنا طريقة انتقال الإشارات العصبية جوه الأعصاب. اكتشفوا نوعين كده من القنوات الكهربائية الأين شانلز اللي عن طريقها الألم بينتقل جوه الأعصاب. واحد من العلماء دول على فكرة استخدم الكابسيسين الموجود في الشطة وخد بيه جائزة نوبل. والله
كوسه بقى. هو لاجل الحق واحد من القنوات الكهربائيه دي اللي هي الاي ار بي في، هم كانوا عارفينه قبل كده بس اكتشفوا له انواع جديده، لكن البيزو هذا ما لم نسمع به من قبل الحقيقه، جديد لانج. واحد يقول لي يا سلام، ايه يعني لما تعرف الطريقه او القنوات الكهربائيه اللي بينتقل عن طريقها الالم جوه الاعصاب، ايه المشكله يعني؟ جبت التيتا انت كده؟ لا يا ريس، الموضوع كبير. خد مثلا عندك الباراسيتامول اللي هو البنادول، صديق الشباب ورفيق الاجيال، مفيش بيت ما فيهوش بنادول. لحد دلوقتي احنا ما نعرفش هو بيسكن الالم ازاي. يا راجل، البنادول بتاعنا اي والله لحد دلوقتي ما نعرفش هو بيسكن الالم ازاي. ما احنا لان احنا لسه بادئين نتعلم او نفهم الالم بينتقل ازاي تفصيلا جوه الاعصاب، مش قادرين نفهم قوي تسكين الالم بيحصل ازاي. وبالتالي كل ما تفهم الكيمياء التفصيليه بتاعه انتقال الالم هتقدر ان انت تصنع ادويه اكثر دقه وكفاءه على تسكين الالم. يعني ده اوريدي في ادويه حاليا بيتم تجربتها بتشتغل على الكيمياء الجديده دي، ده ازوي سبيك حضرتك. فيا اصحاب الم الظهر المزمن والجيوب الانفيه والصداع اللي ملوش مله، نحن هنا من اجلكم. ان شاء الله الجاي احسن. الحلقه الجايه ان شاء الله هنتكلم عن الاسبرين والبروفين والمورفين وشغل برشام بقى، ده شغل البرشام اللي بجد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لايك، شير، سبسكرايب، جرس، انت عارف بقى يعني، مش لازم اقول. سلام.